السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم خوتنا، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم هاد la vidéo خوتي مخصص لصالون L كما طلبتوا منا خوتنا. راي أثاث ثقة حضرت لكم les salons L خوتي، يعني كما يقول لك حاجة bien finie وحاجة قوة ما شاء الله. خوتنا راح نبداو لكم بهاد les salons خوتي L pilote 2، يعني اللي خرج تحفة ما شاء الله. capitonnage تاعو ما شاء الله خاوتنا كيما راكم تشوفوا. مرفود على القاعة خاوتنا، les pieds في ال hêtre. ال capitonnage تاعو خاوتي شوف كش داير هنا، يعني داير L كيما راكم تشوفوا خاوتي. ال métrage تاعو خاوتنا يعني كيما يقول لك منا فيه 2 متر 10، 3 متر 10 عفوا، وهكذا 3 متر 10 خاوتنا، يعني يرفد ما شاء الله. وال tissu تاعو ما شاء الله خاوتنا فيه قاعدة مريحه، وكما وعدناكم خاوتي صحة و finition خاوتنا وفي les couleurs، وكما يقول لك يعني السعر تاعو 11 مليون 800 خاوتنا. كما قلت لكم خاوتي فيه اي couleur يعني اللي حبيتوها خاوتنا. نروحوا الموديل واحد اخر خاوتنا، زدنا جبنا لكم هذا الموديل يعني اللي بزاف قوة خرج شباب ما شاء الله خاوتنا. ان شاء الله يكون عجبكم كما عجبنا حنايا خاوتي. اتفضلوا معنا، يعني L كما راكم تشوفوا فيه السوق تاعو من تحت خاوتي كاع في ال hêtre، مرفود على القاعة. tissu تاعو بزاف شباب خاوتنا كيما راكم تشوفوا خاوتي. هذا 90 يعني ال L ديالو 90 اللي هي خاوتنا 90، فيه جهة تاع قعاد وجهه تاع رقاد خاوتي كيما راكم تشوفوا. القاعدة تاعو مريحه خاوتنا، D 30 la densité تاعها 30 3 كيما نقولوا حنا خوتنا. السوق تاعو تحت في ال hêtre عالي على الارض خاوتي، démontable كيما راكم تشوفوا خاوتنا بزاف شباب. كيما راكم تشوفوا في خاوتنا ان شاء الله، وفيه بزاف les couleurs خاوتي، يعني كيما يقول لك يعني la couleur اللي راك حابة نوفروها لك. والسعر تاعو خاوتنا يعني 11 مليون 800 خاوتي، ورانا هنا ماشي مشكل، يعني كيما يقول لك ال prix تاع المتابعين فقط خاوتنا. وراح نزيدوا ريحوا معنا، راح نوريكم موديل الثالث خوتنا. رانا انا في الموديل الثالث خوتي، يعني اللي ان شاء الله يعجبكم كما عجبنا حنا يا شباب بزاف قوة ما شاء الله خوتنا. la couleur تاعو تحفة ما شاء الله كما راكم تشوفوا خوتنا. تفضلوا معنا، capitonnage تاعو بزاف شباب، ال accoudoirs تاعو بزاف شباب خوتي، يعني تحفة و solide كما راكم تشوفوا، يعني عند اثاث ثقة صحة و design en même temps خوتنا، يعني خرج ما شاء الله. درنا له la table ديالو خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها نفس la couleur تاع الصالون، وزدنا لكم بوف. السوق تاعو في ال hêtre خاوتنا، finition ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا. خوتنا هذا الموديل Chesterfield L خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني بزاف شباب قوة ما شاء الله خوتي. وما لكم غير بالاتصال خوتنا اللي عجب هذا الصالون، السعر تاعو 14 مليون 800 خوتنا، وارواحوا نساعدوكم رانا هنا ماشي مشكل كاع خوتي. اللي فيه la table basse تاعو وال pouf plus صالون Chesterfield L خوتي. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، ونحن في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. سلام.